كان يندل لك جواب مشان جنيت ولا أنا مشان سوالي لك عشان شنو يا أخو أنا ما لك مشان بتقول كلام كذا زي ما سمعت أنا كذا قاعد تلقى ما نسيب ما تورتي قوم سيس أنا سيبي كافن تورتي كمان رانتر أبرار جينا مجابلة تيجي تنسي ما نقطع أنا مجابلة تيجي شو فاري أكيد تقول ما تروح هذا كم ما أنا من إيرو كذي ما أنا نسيبه ما كم أنا نسيك ما تعرف لغلو يملي أيوة والله ما دواناي ما دواناي هذا كياسة ما أنا دورتي وقفتها ما تومس كده لقيه مو هي كده تيجي سيسي خلاص مو ده يرجع يرجع سيسي لكن أنا لا بس نسمع ريفانو بني ودبرين النار ما بني سلام في مري وش نبي هذا أنت يا أخي كل هذا فهمت إيش ديان شيء كذا نسيت إيش كان يقول سلام في النار أنت يا أخي أوكي أكبر أوكي سلام أنا بس كده لكن تو أنت أرضي هذا كياسر هم تقول هاي كده تو أفرتك بس ليه ترى أنا يا هذا